السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. اليوم البنات غنوجد معكم الريب منزلي كيجي صراحه زوين، يعني بحال الدانون ديال الفاني. الريب منزلي اللي كيجي صحي بزاف وغنفعكم بزاف في رمضان، وغنفعكم بزاف في الشهر ديال رمضان. المهم عندي هنايا لتر ديال الحليب، وعندي هنايا الفاني، كيس الفاني ودانون الفاني، 3 د المعالق ديال الحليب بودره نيدو يمكن لكم تستغنيو عليه، و3 د المعالق ديال السكر سنيده، السكر الخشن. المهم غندير هنايا نصف لتر د الحليب، غنديرو يغلى، ونصف لتر غنخلط بها كاع المكونات اللي عندي. المهم بقاو معايا البنات. هنا غنضيف نصف لتر، دابا البنات هنايا درت هذا باش يغلى. غلي لي هذا البنات، نديرو حتى يغلى مزيان مع نصف لتر، نروحو معايا نوجدو الاخر. وغنهز هذا نصف لتر اللي خليت، غنكبو هنايا. هنا غنضيف الفاني، سكر الفاني، نضيف حليب بودره، غنضيف السكر حسب الذوق. انا درت هنا 3 د المعالق ديال السكر، 3 د المعالق ديال النيدو، 3 د المعالق كبار. وغنضيف اخر مكون اللي هو دانون الفاني اولا الياغورت الفاني. نخلطهم البنات كاملين، تيذوب ليا السكر وداك الحليب حتى هو يذوب، ما يتكورش ليا في الحليب، والبانون حتى هو. والبنات الحليب بعد ما غلى نطفي عليه، شتا البنات نطفي عليه صافي. البنات بعد ما داب ليا السكر والنيدو ولا الحليب بودره صافي البنات. دابا غنضيف هذا اللي سخون، غنبقى نضيف او ميم طون كنحرك. هنا البنات خديت هاد الكيسان كبار شويه، غنعمرهم. بالطريقه غنزيد انا زعما البنات واحد الكاس الصغير.
صافي البنات بعد ما عمرتهم غندير لهم السلوفان. كل كاس غندير ليه السلوفان بوحدو بهاد الطريقه. كاملين البنات كل كاس ضروري ديروا ليه السلوفان بوحدو باش يشد ديك السخونيه. المهم نساليهم ونرجع معكم، بقاو معايا. واحد الحاجه بالنسبه للسلوفان، ما تهبطوش، ديروه غير في الفوق باش ما يدخلوش الماء ويتحل لكم. ملي غنديرهم في الماء هنا البنات انا غنديرهم غير في هادي اللي عنده كوكوط كبيره، يعني طنجره الضغط كبيره تحطهم فيها. انا عندي غير هذا اللي كبير ولا البانيو، ولكن انا فضلت هذا، يعني ماشي ضروري الكوكوط اولا غير كرتونه. يعني الا عندكم غير كرتونه صغيره حطوهم فيها وغطيوها مزيان بهذا، غطيوها مزيان بالفوطه. انا غنديرهم غير في هنا لما خص يوصل غير النص ديال الكيسان. غنستفهم هنايا ونزيد مازال الماء. حتى يوصل النصف ديال الكيسان. دابا البنات غندير ليها السلوفان. بعد ما درت ليها السلوفان البنات غنغطيها، غنفرش ليها مانطه صغيره وغنغطيهم مزيان باش يشدوا السخونيه حتى يريبوا، يعني حتى يوليو بحال الرايب. وما تحركوهمش البنات، ديروهم على مهل. كما قلت لكم اللي ما بغاتش الماء تدير غير تهز غير شي كرتونه عندها صغيره تحطهم فيها، شي كرتونه صغيره تحطهم فيها تكون تغطيها مزيان وتحطها في شي بيت، في شي بيت يكون سخون، تغطيها مزيان بالفوطه. دابا قرب المغرب، دابا غنخليهم حتى الغدا ان شاء الله في الصباح حتى يريبوا وغنشوفوهم معكم ونحطوهم في الثلاجه. انا رجعت معكم البنات بعد ما الرايب ديالي خليته تقريبا ليله كامله، يعني من 7 حتى ل 5 ديال الصباح، يعني تقريبا ساعه 9 السوايع حتى ل 10 السوايع اللي خليته. ومنين حيدته في الماء دخلته ديريكت للثلاجه، يعني هزيت الكيسان من داك الماء السخون اللي كنت درتهم في الثلاجه تقريبا 6 سوايع حتى 7 السوايع. المهم حتى لو كان تبغيو تقدموه كتحطوه في الثلاجه منين تحيدوه منين يكون ريب، منين يريب بحال هكا كتدخلوه الثلاجه حتى تبغيو تقدموه. المهم دابا انا خليته ليله كامله كما قلت لكم، خليته 9 السوايع ولا 10 السوايع. نحلو معكم دابا حيت مازال ما خليته. دابا نشوفوا ما طيبنا. يلا خرجوا من الثلاجه نحيد من هذا. شتا البنات لا غير كما شتا البنات ها هو كيفاش كيكون، يعني كيكون ناجح 100%، ما كيتخوى ما حتى حاجه. كما شفتوا البنات زوينه، راكم سمعتوا ولدي قال لكم زوين. المهم تشوفوا معايا واحد الكاس
هذه كتسقط كاس. وهذا السيرو اللي بغات البنات دير فيه السيرو دير فيه السيرو ديال الرمان او السيرو اللي بغيتو. اش كيجي الصراحه زوين بزاف البنات بحال ضامن. شفتو هذا انا كيعجبني في هذا السيرو اللي بغا ياكلو هكا ياكلو، اللي بغا يزيد عليه هذا السيرو كيكون فيه زوين. انا بعدا عجبني فيه زوين هكا. انا نعطيه لوالدي. شوف دادي